Hi. Before talking about translating metaphor, we have to talk about language. A language is either literal or figurative. The literal language is open, clear, ordinary, little interesting, direct. For example, he is brave. The figurative language is metaphorical, unclear, more beautiful, more interesting, indirect. As in this example, he is a lion. نلاحظ في أن اللغة هنا اللترة الحرفية تكون منفتحة واضحة عادية، ليست ممتعة بهذا القدر لأن معتاد الإنسان على سماعها كثيرا وبكثرة، وواضحة مباشرة. فمثلا عندما أريد أن أصف شخص بالشجاعة أقول له عنه he is brave، أنه شجاع. بينما اللغة البلاغية هي مجازية، غير واضحة، أجمل، أكثر متعة بالنسبة للقارئ أو السامع، وغير مباشرة. مثل هذا المثال he is a lion، إنه أسد. والمقصود هنا أني أقارن هذا الشخص بالأسد من ناحية الشجاعة. The figurative language. It refers to the following main figures of speech: simile, metaphor, pun, metonymy, versification, wordplay, irony, hyperbole, etc. لماذا تسمى figurative language اللغة البلاغية؟ وذلك لأنها تعتمد على مجموعة من العناصر، وهذه العناصر هي مهمة بالنسبة للكلام، تحول الكلام من عادي إلى أجمل، كلام أجمل وأكثر عمقاً، مثل السيميلي التشبيه، الميتافور الاستعارة، pun التورية، metonymy الكناية، versification التجسيد أو التجسيم، wordplay تلاعب بالكلمات، irony السخرية، hyperbole المبالغة، وهكذا. والكثير الكثير من figures of speech أو الكلام البلاغي أو أجزاء الكلام التي تؤثر في اللغة وتجملها. تحدثنا في المرة السابقة عن السيميلي والاستراتيجيات التي يمكن أن نستخدمها في ترجمة السيميلي، والآن فلنتحدث عن الميتافور. الميتافور أو الاستعارة هو أكثر تعقيدا من السيميلي، وذلك لأن الميتافور أنواع كثيرة متعددة، وفي بعض الأحيان لا يمكن معرفة أي جزء من أجزاء الجملة هو الميتافور، لذلك علينا تعريفه وشرح أجزاء الميتافور أو جملة الميتافور. What is a metaphor? It's the indirect comparison between two unsimilar objects without stating the similarity in a clear way or using as or like. لذلك عندما نريد أن نستخدم استعارة أثناء الحديث هي عبارة عن مقارنة بين شيئين، هاي الشيئين غير متشابهين نهائياً. يعني مثل ما شفنا بالمقارنة السابقة في الجمل السابقة he is brave, he is a lion، يعني هو إنسان وليس بحيوان. ما الذي يدعونا لاستخدام هذا التشبيه أو هذه المقارنة؟ من أجل تجميل الكلام، من أجل أمور أخرى كثيرة. فلا نستخدم مثلا as or like مثل السيميلي أو غيرها من الكلمات الأخرى كما تحدثنا بها سابقا في المحاضرة السابقة، وإنما المقارنة هي indirect غير مباشرة. Components of a metaphor. لنتحدث عن أجزاء جملة الاستعارة. مثال على ذلك the bird's eyes are frightened bees. نلاحظ في هذه الجملة لدينا versification اللي هي frightened، وbees هي التي استخدمت للاستعارة. فالإيمج الصورة يعني تخيلها مثل المرأة.
أنا أمام المرآة، أو الطائر، عيني الطائر أمام المرآة. الانعكاس هو beads، فالطائر، عينا الطائر هي الأساس، والانعكاس هي الإيمج، الصورة. إذن الإيمج هي البيدز أي الصورة، المراد مقارنتها بعينا الطائر. الأوبجكت اللي هو الهدف هو الآيز، العينين. sense of similarity، لماذا اختارت الشاعرة البيدز؟ وذلك لأنها تشبه السيميلاريتي أو المقارنة، لأنها تشبه حركة الخرز، لأن الخرزة عندما ترميها على الأرض تتحرك في كل الاتجاهات، بالضبط تشبه حركة عين الطائر عندما يخاف. إذن الميتافور هو بيتس. السبب في تقسيم جملة الاستعارة إلى هذه الأقسام اللي هي image, object, sense, metaphor. طبعا يوجد هناك تقسيمات نفس التقسيمات لكن مسميات أخرى لمنظرين آخرين، لكن تحمل نفس الهدف. السبب هو أنه في بعض الأحيان قد تصطدمون باستعارات صعبة جدا لا يمكن ترجمتها، وخاصة بالنسبة للمترجمين حديثي العهد بالترجمة. لذلك من أجل أن يترجم صح عليه أن يقسم ويحلل الجملة إلى أن يصل إلى المعنى الأساسي أو الميتافور أو الاستعارة، كلمة الاستعارة، ليستطيع أو يسهل عليه ترجمتها. Types of a metaphor. أنواع الاستعارة: Number 1 dead, 2 cliché, 3 standard, 4 adopted, 5 cultural, 6 recent, 7 original. Number 1 dead metaphors. الاستعارات المندثرة أو اللاشعورية أو الميتة. It is a type of metaphor that is used unconsciously as an ordinary direct expression. It usually has an Arabic equivalent. For example, hands of the clock, عقارب الساعة, foot of the page, ذيل الصفحة, warm welcome, استقبال حار. There must be stories behind these metaphors, but they have been forgotten in the midst of time, and nothing left, only these expressions. هذا النوع من الميتافور يسمى المندثر أو اللاشعوري، لأنه يستخدم عادة في ال everyday life، ولا يعلم المستخدم لهذا الميتافور والاستعارة لماذا يستخدم هذا التعبير. لابد أن هناك قصة. فمثلا hands of the clock، لماذا تسمى عقارب الساعة؟ لابد لوجود قصة خلف استخدام هذا التعبير أو استعارة هذه الصورة، وهذه القصة قد انتهت وغابت عبر الأزمان، ولم يبقى لدينا سوى هذا التعبير عقارب الساعة، وهذا الأمر نفسه بالنسبة لذيل الصفحة واستقبال حار. Translation problem. If the translator doesn't know the dead metaphor equivalent in Arabic, he is going to translate it literally. For example, hands of the clock راح يترجمها أيدي الساعة، وهذا خطأ. Foot of the page قدم الصفحة. Warm welcome استقبال دافئ. فالمشكلة التي ستواجه الكثير من المترجمين وخاصة المبتدئين هو مثل هذه التعبيرات وغيرها. فإذا لم يعلم المكافئ باللغة العربية and vice versa، يعني المكافئ من اللغة العربية للغة الإنجليزية، سوف يواجه صعوبة في ترجمتها وإيصال الفكرة إلى الريدر القارئ. Number 2 cliché metaphors. الاستعارات الشائعة والمبتذلة. It is a popular metaphor well known and used daily and frequently.
They are most informal. For example, at the end of the day في نهاية المطاف, to wipe the floor with someone يمسح به الأرض. She is busy up to her ears, مشغولة حتى أذنيها. نلاحظ بأن هذا النوع من الميتافور هو شائع يستخدم في ال everyday life بصورة كثيرة، وعادة لا يستخدم في المخاطبات الرسمية، وذلك لأنه غير رسمي informal. فمثلا في الجملة الأولى at the end of the day إذا ترجمت حرفيا literally سوف تترجم في نهاية اليوم. أما الترجمة الأصلية الصحيحة هي نهاية المطاف. لكن هناك أيضا استعارات شائعة ممكن أن تترجم حرفيا، فمثل to wipe the floor with someone يمسح به الأرض، فترجمت حرفيا لا توجد بها مشكلة لأن مفهومة من قبل الريدر. شنو معنى هذا الشيء؟ يعني إذلال شخص معين. She is busy up to her ears أيضا مشغولة حتى أذنيها، هذا معروف لدينا أيضا باللغة العربية، أي إنها مشغولة حتى أذنيها ترجمت حرفيا، وهكذا. إذا المشكلة لدينا في أول جملة فقط وفي بعض الجمل الأخرى. If the translator doesn't know the cliché metaphor equivalent in Arabic, he is going to translate it literally. I always carry the can. The soldiers stood to their guns. نلاحظ بأن المترجم عليه أن يفرق بين الجملة حسب سياق الجملة. في بعض الأحيان for example we say at the end of the day يعني نهاية اليوم، جملة عادية، لكن في بعض الأحيان سياقات لا تتحمل هذا المعنى، فلذلك علينا أن نفكر في معنى آخر وهو في نهاية المطاف وغيرها. فهنا مثلا من الترجمات الصعبة I always carry the can. إذا ترجمناها حرفيا أنا دائما أحمل الوعاء، طبعا هذا خطأ. ماذا يقصده هنا؟ يقصد أنه تقع المسؤولية دائما على عاتقي. The soldiers stood to their guns. إذا ترجمت حرفيا وقف الجنود إلى أسلحتهم. تخيل الموقف، يعني وقف الجنود إلى أسلحتهم. It is nonsense. بينما ترجمته هي صمد الجنود في الميدان. فلذلك عليك أن تجد المكافئ. إذا لم تجد المكافئ فعليك أن تبحث في القواميس وتسأل من لهم علاقة بالموضوع بخصوص هذه الاستعارات الصعبة والغير متعارف عليها في اللغة العربية. 3. Standard metaphors. استعارات معيارية. These metaphors are mostly used in standard formal language. For example, ray of hope بسيط أمل. Throw light on يسلط الضوء على. He is a hand-picked husband. الزوج مغلوب على أمره أو مقهور. نلاحظ في هذا النوع لا تترجم ترجمة حرفية، ويستخدم هذا النوع من الميتافور أو الاستعارة في المخاطبات الرسمية أو بصورة رسمية في الكتب المعروفة الفلسفية وغيرها. The problem is, if the translator doesn't know the standard metaphor equivalent in Arabic, he is going to translate it literally. For example, ray of hope راح يترجمها شعاع أمل، يعني راح يبتعد من النص الأصلي. Throw light on يرمي الضوء على، بينما هي يلقي الضوء أو يسلط الضوء. He is a hand-picked husband. الزوج منقور كأنه دجاجة بنقرته، وهكذا. 4. Adapted metaphors أو الاستعارات المقتبسة. These metaphors are borrowed originally from English and acclimatized to Arabic. There is no problem in translating them literally because they can be easily understood. For example, the ball is in their court now. الكرة في ملعبهم الآن. To sow division between them
فرق تسد أو يزرع الشقاق بينهم. A massacre of goals مجزرة أهداف. نلاحظ في هذا النوع المقتبسة بسهولة ممكن ترجمتها، لا تحتاج سوى إلى الترجمة الحرفية، وذلك لأنها هذا التعبير borrowed استعريناه من اللغة الإنجليزية واستخدمناه في اللغة العربية كما هو، والمفهوم هو معروف. الكرة في ملعبهم الآن تعبير سياسي، فرق تسد ويزرع الشقاق بينهم أيضا. أما مجرد أهداف فهي تأتي للتعبير الرياضي أو السياسي كذلك. 5. Cultural metaphors الاستعارات الثقافية. These metaphors belong to a specific culture. For example, to field a question يطرح أو يعالج مسألة. To keep a straight bat يسلك طريقا شريفا. To knock for 6 يبهر أو يذهل. These are special terms used in the game of cricket. They are used in everyday life by the English people. نلاحظ في الاستعارات الثقافية إنها تختص بثقافة أمة أو ثقافة شعب أو ثقافة قبيلة وغيرها، وقد تكون مختصة. مثلا هناك تعبيرات واستعارات تستخدمها المرأة تختلف عن التعبيرات والاستعارات التي يستخدمها الرجل، وكذلك حتى الأطفال لديهم استعارات خاصة بهم، أي أنها مختصة بمجتمعات معينة أو بفئات معينة. قد يكون مثلا تعبيرات يستخدمها الأمريكان أفريكان أو إنديان أفريكان. فمثلا عن الأمريكان أفريكان عندهم تعبيرات خاصة بهم مجتمعهم، هم عايشين في المجتمع الأمريكي لكن لديهم عبارات وكلمات، مثلا كلمة نيجر أي زنجي، إذا هم استخدموها بيناتهم ماكو مشكلة، لكن إذا واحد أبيض تكلم مع شخص قال له نيجر، هاي تعتبر مسبة، وهكذا. وهذه أيضا كلمة girl، أيضا إذا استخدمتها كلمة girl في أمريكا مثلا كأنه أنت تهين البنت، وفي بعض المجتمعات في أمريكا مثلا تستخدم كلمة woman كما إحنا يستخدمها الرجل عندما يكون معصب على زوجته يقولها يا مرة، فهذه إهانة طبعا للمرأة. فهذه الثقافة مثلا إذا أنت استخدمت كلمة woman أو كذا وهذه كان هذا المجتمع لا يتقبل هذه الكلمة، عليك أن تضع هذا في الحسبان. لذلك جدا مهم أن تطلع على ثقافة هذا البلد والكلمات والعبارات اللي يستخدمها قبل أن تترجم. مثلا هذه الكلمات الموجودة أمامكم to field a question يطرح ويعالج مسألة، هذه العبارات كلها أخذت من لعبة الكريكت، وظفوها في حياتهم اليومية أصبحت تستخدم في everyday life وهكذا. Translation problems. These terms pose a tremendous problem in the translation of metaphor, for they can't be understood directly by new translators. Their meaning is culturally specific and have no relation to their individual words. The only solution available for those who are ignorant of the English culture is to consult specialist dictionaries as English idioms dictionaries or monolingual dictionaries. نلاحظ من أجل حل هذه المشكلة خاصة للمترجمين الحديثي العهد بالترجمة عليهم أن يتوجهوا لاستخدام dictionaries خاصة، قواميس خاصة مثل قواميس الإيديومز التعبيرات الاصطلاحية، أو قواميس لأحادية اللغة أي إنجليزي هي فقط تساعدهم في هذا الخصوص، أما غيرها فلا تساعدهم في أي شيء، لأنهم هذه القواميس سوف تشرح معنى هذه الكلمة، ومن خلال الشرح سوف تستنبط المعنى بنفسك. 6. Recent metaphors استعارات حديثة. These metaphors are newly coined in both languages. For example, wooden talk لغة عقيمة أو كلام فارغ. He is skint على الجلدة أو مفلس. womanizer زير النساء. نلاحظ بأن هذه الاستعارات هي حديثة جدا،
ترجمتها موجودة لكنها استنبطت حديثا، يعني لا نستطيع أن نرجعها إلى اللغة القديمة أو تبحث في القواميس القديمة حتى تجدها. 7. Original metaphor. استعارات أصيلة. This kind of metaphor can be translated directly. They are newly created for the first time and not heard before. For example, a window of opportunity نفذت فرص أو فرصة عمر ممكن ترجمتها حرفيا إلى فرصة سانحة. The calves sang غنة العجول. نفس التعبير هذا يستخدمه للمزحة طبعا. My wishes phrase تسابقت أمانية.